نشكر الاخوان اللي وجدوا الملخص، نتمنى الاخوان الاخرين يوجدوه باش هو في ثلاث اساسيات. الاولى الانسان تيركز المعلومات وتيسجلها وتيحطها. ثانيا نقدروا نناقشوا المعلومات التي استوعبت، نشوفوا الاستيعاب اللي تم. مثلا تلقى ما شاء الله شي واحد يركزوا على الوصفه والتفاصيل ديالها، كيركز على بعض الاساسيات وتكلم عليها. اذا كل واحد فين يركز، اذا كل واحد فين كان عنده الاهتمام، حيت الانسان ما عادي، كل واحد ما شاء الله التوجه ديالو والتركيز فين غادي يتم. ثالثا انا بغينا نشوفوا الجانب العملي، فملي غنبدا نشوفوا شنو الفكره اللي بقات في الذهن اكثر. كاين اللي عنده تركيز على اساسيات، كاين عنده تركيز على فروع، كاين اللي عنده على وصفات، على شيء معين. فاحنا نحاولوا ما امكن انه الشيء اللي تركز في الذهن نفهموه، ملي نشوفوا السلوك يبان لنا بالضبط اش كاين، وعلى اساسه نبنيو في باذن الله تعالى. اذا ان شاء الله نتكلموا اليوم على النحل، وغنتكلموا على فوائده. وبغيتكم تنتبهوا الى اساسيات خمس عند العلاج بالنحل، هما كالتالي. قيدوا الله عليكم الاساسيات. هذو اساسيات زبده ديال العمل وكان الاستنتاج، وبغيتكم توقفوا على الاساسيات. كتجربه اوليه وسبقونا ناس اللي نشكرهم شكر جزيل، جمعيه ابي مونديال. قيدوا ابي مونديال، API MONDIA. هادو ناس خصهم شكر جزيل، فيهم باحثين، فيهم اسبانيين برتغاليين كوبيين. ابي مونديال، API MONDIA، مونديال هي بالاسبانيه، هي سيتي لابريفياسيون ديال ابي ثيرابي غالبا المونديال ولا شي حاجه من القبيل. فيهم ناس نفعيين، هذا الكلب ديال كريستوف الروماني متلاعب، وكاينين شي وحدين منقيين. ولكن حنا بين هذا والاخر حنا عارفين مصلحتنا، عندنا قواعد عامه تنخدموا بها، وعندنا تجربتنا مزيان. فما نمشيوش مع الشكل، نمشيو مع المضمون. وكل ما عندنا مضمون غيكون اسياد ونعرفوا نختاروا طريقه الصواب. اذا فالقواعد الخمس ابي مونديا عندهم محاضرات وعندهم تسجيلات جميله. نتمنى واحد من لي سيدي الاخ اللي جا عجبوه، واخا الاخ اللي جا سجلوه، مني يجي حاسبوه يقولوا فين الدوكيمون ديال الحل، خصني نوصلوا لكم ضروري يكون عندكم مسجل ديال ديال البروبوليس واحد جوج. عندي مجموعه وثائق خليتهم الاخوان ديال الطفوله، خذوا من عندهم، فيهم استعجالات اوليه بحال السكري كرهبوا كذا كذا. حاولوا يكون عندكم فريمون ان بون ارشيف، دونك ان بون بيبليوتيك في هذا الاطار. وليبان بحال هذا الشخص يدخل في الفيسبوك، حنا ما عندناش مشكل، يدخل ونوزعوا اللي عنده قدره يخدم عن طريق الفيس، يخدم عن طريق ان سيت ويب نوجدو، يخدم عن طريق المحاضرات والتوجيهات وكذا يخدم. المهم خصها تكون عندنا تواصل للنفع حتى كل شيء يستفيد ان شاء الله في الله تعالى. فاللي كاين هو الاساسيات الخمس قيدوها. اول اساسيه عندنا ساعات باللحن، هو اللحن عنده خاصيه ما شاء الله للتنقية. ذكرنا عن مواد التنقية البارحه، من يذكرنا بها؟ للتنقية ما شاء الله عليك. واحد اثنين معدوس ما شاء الله. ثالثا حلبة منقي، الحلبة كذلك هذو منقيين. الثوم كذلك منقي. عندنا منقيات 90% العلاج تم، 90% العلاج يتم تكون عملية التنقية هذه ما شاء الله. الماء المغلى دونك تسجلوا دخلوا في القائمة ديال المنقيات، الماء المغلى. إذا فمنقي أساسية أول من خاصيات البروبريتي ديال قريص النحل. فوائده اولا التنقيه. رقم اثنين ضبط الالتهابات بكل الانواع. ضبط الالتهابات، ضبط لا ميتريز. البارحه شغلوا في ذاك البيسي الصغير. بيسي تاع محمد. هذه تعتبر يو اس بي، تدخل البوست ديالك تعتبر يو اس بي عادي، تدخل بوست دو ترافاي يبان لك البيريفيريك صافي. شغل تدخل فيها بصح يخرج لي الدوسي فيها حاول الدوسي بلان يخرج لي والو
ابي موديل. جيب لي البيسي تاعك. إذا الزاوية دونك نضرب كل الاتجاهات. ثالثا رفع المناعة. إذا هالمثال نضربوا هاد ثلاثة: تنشيط العضو المريض، la revitalisation de la fonction de l'organe malade أو artériel. مريض. رفع تنشيط عضو المريض، رفع المناعة. مسمع الخير. صباح. صحيح. إذا رفع المناعة. إذا الثالثة. الرابع تنشيط العضو المريض، donc revitalisation de la fonction de l'organe malade. خامسا إعادة بناء. مزيان. ندير هنايا ونشوف بالك انا مزيان. إذا إعادة العضو المريض، إعادة بناء. شكون فيكم اللي قرص بالنحل؟ جميل جدا. شنو أول إحساس حسيتي به من قرصي بالنحل؟ لا. الناس اللي قرصوا بالنحل تقية ولا؟ ما لاحظتيش؟ ما لاحظتش. الارتكال الحكة؟ لي غونفلمون لي زونفلمون. Alors, قيدوا دونك ديروا دابا فتحوا عملية التنقية ديال رقم 1 التنقية. نوسعوا نعطيكم أخرج. والو مازال سي بون خرج. أخرج سي بون. يلا عطيني لو دوسي. خلي من ديريكت. ما شاء الله عليك. انا من هون. دونك عطيني الأخرانيين. يطلع.